أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. سبحان الله. والعاقبة للمتقين. من تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
من جاء